I go to my work early in the morning. هي تمام. طيب هلا هي if I ما حنخلص اليوم. لك عيب عليك، استحي بقى. أنا سامر ماما. سامر؟ أهلين ماما، أهلين حبيبي، لا تواخذني. كيفك اليوم ماما؟ منيح ماما، بدي أشوفك. آه يا أمي، وأنا حيطق قلبي على ما أشوفك. اسمعي ماما، بعد ساعة طالعين أنا وبابا على الجنينة. سامر أنو جنينة؟ ألو ألو، يخرب بيتك يا أم ناجي، شو حرقتي لي قلبي. دنيا، يا دنيا، دنيا. نعم. اتركي كل شيء من ايدك والحقيني. حاضر حاضر، كيف عني؟ ساعديني شوي، شبكي واقفة بليدة؟ ما تواخذيني، شايفتيني مستعجلة؟ هيك منيح؟ انت الثانية تضربي بهالموديل طالعة مثل السعدانة، قليها من راسك. امسكي خدي هي لشوف. طاقية يسعد الله، حطها. هي النظارة البسيها. ايوه الله. يلا خلصيني، استعجلي شوي. يسعد الله ما احلاني مثل المسلسلات الأجنبية. ليكي شلون هيك منيح؟ حدا رح يعرفني؟ اي انا عرفتك ست دارين. ايه اكيد انت رح تعرفيني، يعني كثير ذكية، بس الناس رح يعرفوني، الناس الغرباء. بدك تضلي مشهورة مشهورة، شو بسوي لك يا هلا بلا كتر حكي، يلا امشي خلصيني، وين الشنتايه؟ والله طلعت مثل سيد مكاوي. دنيا عجلي شوي خلصينا. والله ما عم بطص، ما عم بطص يا مدام. ايه ايميلي هالكزلك من على عيونك بقى. انا بدي اخذ له. ويلهويلي كل هدول؟ هي منيحة، سامر بحبهم كثير، كل مرة باخذ له وحده. وتياب رجالية كمان لمين؟ هدول تبعات مطلقه ابو سامر. لك هلا وقتك انت الثانية، يلا امشي بقى خلصيني.